خوتي العزاز، واحد الفيديو خفيف ظريف لقيتوني يلاه باغي ننعس. متابع ديالنا صيفط لنا هذا الفيديو هذا اللي كتشوفوا. هذا الفيديو الاخوان يعني داك الجهاز اللي كيبان تما بلا شك بزاف منكم غيكونوا عرفوه، كيتسمى الانفرتر، اليو بي اس، لونديلور باللغه العربيه سميتو العاكس. المهم هذا الجهاز هذا الدور ديالو انه كيشد الضو ديال الباتري بحال اللي في الطوموبيل وكيردو لك بحال الضو ديال الدار. كيخدموا به الناس بزاف صراحه، والمشكله ديالو انه كيتخسر بزاف. فباش انا غنجاوب على داك الفيديو قلت انني غنجاوب فيديو باش يستافد كلشي ونشارك معكم بعض المعلومات اللي نتوما غادي تحتاجوهم. الجهاز اللي شفنا في الفيديو ديال المتابع ديالنا بحال هاد الاجهزه هادو اللي كتشوفوا هنايا كما قلنا كيتسموا انفرتر، كتركب له الضو ديال الباتري من هنايا بحال الضو ديال الطوموبيل ولا الكاميو، وكيخرج لك من هنا الضو بحال ديال الدار، وعندنا هنايا واحد مفتوح. دابا المهم من اشهر الحاجات اللي كيتخسروا في هذا الشيء هذا بزاف شنو هما هاد الترانزستورات هادو، سواء كيكونوا في هاد الجهه هادي سواء الجهه الثانيه. هاد الترانزستورات الاخوان غنشرح لكم بعدا شنو هو الدور ديالهم ولا شنو كيديروا، بعدا عاد نفهموا علاش كيتخسروا. ها انت صديقي الا سولك شي واحد شنو هو الترانزستور ولا شنو هي الخدمه اللي كيدير، عندو ثلاثه رجلين كيف ما كتشوفوا. المهم ها انت عندنا هنا بوطونه ديال الضوء ولا كنقولوا نقاصه كتكينه، كيدوز الضوء ولا كتشعل البوله، حيتاش الضوء كيدخل من هنا، انت ملي كتكي في البوله كيكمل الطريق ديالو حيت انت تكيتي بيديك، كنسميوها قاطعه بوطونه. المهم كدوز الضوء. الا كنتي الترانزستور حتى هو كيدير نفس الخدمه، حتى هو كيدوز الضوء من هاد الرجله هادي مثلا لهاد الرجله هادي، ولكن ما كنبركوش عليه، ما فيه لا بوطونه لا والو. هو ماشي بحال البوطونه، وانما باش يتسد ويدوز لينا الضوء كنعطيوه واحد الشحنه كهربائيه صغيره، كنعطيوه شويه ديال الضوء من الرجل مثلا الوسطانيه كنسميوها البوابه. هو ملي كيستقبل واحد الاشاره ديال الضوء صغيره في البوابه ديالو كيتسد بحال النقاصه وكيدوز الضوء. شنو هو الفرق ما بينه وما بين النقاصه العاديه هادي؟ الا بغيت مثلا نبقى نطفي ونشعل البوله بالزربه شحال جهدي كاع، شحال 100 مره في الثانيه ما نقدر نوصل لها. هذا قادر يتسد ويتحل 100,000 مره في الثانيه، شي ارقام كبار بزاف ما تقدروش تخيلوهم. اذا مادام هو غير نقاصه وكتحل وكتسد، ولكن يقدر يتحل ويتسد بسرعه عاليه، علاش كاينين منه بزاف هاد الاجهزه ديال الانفرتر وعلاش كيتخسر وشنو هو الدور ديالو في الجهاز ديال الانفرتر؟ ها انت الا كنتي من النوع اللي فيك تبقشيش بزاف كتبقى تفتح مثلا الراديوات القدام ولا داك تلقى فيهم بحال هذا، بعض المرات كيكون صغير في الحجم، محول كيكون عامر فقط غير بالنحاس. اذا لاحظنا هنايا في الانفرتر ديالنا غنشوفوا واحد كيشبه له، غير هذا صغيور شويه في الحجم. الدور ديال هذا المحول مع هذا السوارت او الترانزستور اللي كيتحل ويتسد هو انه كيشد الضو ديال الباتري وكيبقى يقطعو. هذا الترانزستور كيبقى يحل ويسد بالزربه باش داك الضو كيتقطع على النحاس اللي كاين هنايا، وهذه العمليه هي اللي كتعطينا هذا الشيء هذا ولا هذا الضو هذا. غير دابا كاين واحد المشكل، باش تخدم بمحول واحد بحال هذا صغيور ما غيعطيكش داكشي اللي باغي، في نفس الوقت تخدم بواحد كبير بحال هذا الحجم ديالو كبير ثقيل كيحتاج النحاس بزاف. الشركه دارت واحد الحل باش يجي الكاد باش يجي داكشي صغيور. شنو هو دار ثلاثه ديال البياسات هادو كيتناوبوا في الخدمه، يعني هذا كيدير خدمه هي نفس الخدمه هذا وهذا، ولكن كيتعاونوا. بحال دابا حنايا ثلاثه د البنايه كل واحد هاز الزباله، مره كيضرب هذا مره هذا مره هذا مره هذا باش كيبقى يكون واحد في هذه اللحظه يكون كيضرب هذا، هذو كيكونوا مرتاحين الى اخره. المهم امثله بسيطه جدا، فهمتي؟ والترانزستور هو اللي كيقطع الضو ديال الباتري، كيتحل ويتسد بواحد السرعه اللي غتسمح باش انه يكون عندنا الفولتاج اللي بغينا. طبعا بحال الاجهزه المتطورين ما كيديروش عمليه تقطيع غير في المحطه الاولى، وانما كيقطعوا المره الاولى موراها كيولي يرجعوا التيار للتيار مستمر بحال ديال الباتري من جديد، ولكن 360 فولت. عاد كتم عمليه التقطيع الاخيره. في الاخير المطاف دائما الترانزستورات هما بحال شي سوارت كيتحلوا ويتسدوا، ولكن خاصهم يتحلوا ويتسدوا بواحد التناسق وبواحد السرعه اللي هي مضبوطه. ونبداو بعدا باشهر سبب اللي كيخلي هاد لي زانفرتر هادو كيتخسروا، يعني هادو بزاف ديال الناس كيتخسروا ليهم. شنو هو السبب الرئيسي؟ دابا الناس كيحسب لهم بانه صافي مادام هو كيعطي الضو ديال الباتري من هنا كتركبو، من هنا كيخرج لك الضو ديال الدار، صافي نبقى نركب عليه اللي لقيت ما كاين يركب وصافي فران كذا اللي جا في الطريق مولينيكس. لا، هذا الجهاز هذا راه كتكون عنده واحد قدره مكتوبه، ولكن دابا المشكله مثلا هنا مكتوبه شحال 6000 واط. المشكله هي ان هاد الماركات ديال الصين ولا ديال الشينوا الاغلبيه ديالهم مغشوشين. مثلا دابا مكتوبه فيه 6000 واط، العبار ديالو الحقيقي يلاه 1000 واط. فشنو كيوقع لك انت؟ كتحط عليه الحمل هنايا بزاف. فوا كتحط عليه الحمل اكثر من القدره الحقيقيه ديالو، شنو تيوقع؟ هاد لي ترانزستور هادو كيتحرقوا
يعني اشهر مشكل شنو هو كنحيدوا الترانزستورات، كنعبروهم، كنعرفوا الليميتين. الطريقه ديال العبار راه دايرها لكم في يوتيوب، ديك الساعه عندكم فيديو هنايا، هذا غير فيديو عفوي سريع على الصباح. المهم كتعبرهم، كتلقى مثلا واحد الربعه ولا محروقين، كتمشي تشريهم وكتبدلهم وكيخدم. هذا هو اشهر مشكل. ولكن دابا هذا الانفرتر اللي عندنا هنا ديال واحد المتابع ديالنا عنده مشكل اعمق من ذلك اللي خلاني باقي ما صايبتوش لحد الساعه، وهو انه دابا شوف الترانزستورات هادو راهم مزيانين، حتى هادو درناهم مزيانين، ومع ذلك ما كيخدمش وما كيجاوبش. علاش؟ هنا غندوز لواحد الحاجه اخرى مهمه في هذا الانفرتر، مهم انك تعرف عليها. دابا قلنا بلي هاد ثلاثه المحولات غير كيتعاونوا، يعني نقدروا نحيدوا جوج وناخذوا غير واحد كمثال باش نفهموا. كل واحد من هادو كيحتاج 4 ديال الترانزستورات هما اللي غيقطعوا الضو ديال الباتري عليه. المشكله اللي كتوقع الاخوان هو ان الترانزستورات ماشي غير كيتحلوا ويتسدوا هكا عفويا وصافي، لا، داكشي كيمشي بواحد الاشارات دقيقه، وفاش غيتسالاو الربعه ديال هذا غيدوزوا الربعه ديال هذا والربعه ديال هذا. يعني خاص واحد العقل ذكي اللي غيدبر هذه العمليه. لا يبقى يصيفط هذوك الاشارات اللي تيسدوا الترانزستورات، اشارات صغار البوابه ديال الترانزستورات، كيصيفطهم بالتناسق وبالدقه وبالزمن المطلوب. هنا كنهضروا على مايكرو كنترولر، كنهضروا على اي سي ولا شي حاجه رقاقه ذكيه اللي غتقوم بهذه العمليه. يعني هذا الانفرتر ما فيش غير هادشي هذا، وانما فيه واحد الجانب ذكي او لا رقاقات ذكيه غنتعرفوا عليهم دابا. مثلا هذا الانفرتر اللي عندنا هنا الاخوان، الا لاحظنا نشوف كاينين فيه جوج رقاقات ذكيه. كاينه الرقاقه الاولى ها هي، والرقاقه الثانيه ها هي عامره بالاي سيات ولا لي مايكرو كنترولر. هذا فيه جوج، فيه الاولى هي هذه شنو هي الدور ديالها؟ هي اللي كتصيفط كما قلنا الاشارات اللي غيتقطعوا على الترانزستورات بالتوقيت والزمن الصحيح، وهي كتنظم الامور حيت فيها برمجه ذكيه هنايا. والبلاكه الثانيه هذه الدور ديالها الحمايه. يعني شنو تدير دابا هذه؟ الا حست بشي ترانزستور تضرب ولا حست بشي حاجه ماشي هي هذيك، كطفي لك الجهاز كامل وما كيبقاش يزيد يخدم. انا في هذا هو شنو اكتشفت بلي الترانزستورات مزيانين، ولكن ما كتوصلهمش الاشاره اللي غتامرهم باش يتسدوا ويتحلوا. الاشاره اللي غتامرهم منين غتجي؟ كتجي من العقل. عبرت العقل لقيت العقل بانه طافي، ما فيه والو، ما كيتجاوبش كاع، بحال ميت. فجيت نشوف العقل لقيت بلي شكون اللي كيغديه ولا اللي كيعطيه الطاقه، لقيت عنده دائره مستقله كيخدموا بها كتسمى ستيب داون كونفرت. ها هي، شوف هذه دايره بحال شي شارجور صغيور مستقله. الدور ديالها انك تعطي لهذا العقل هذا، تعطيه الضو اللي طالب. دابا انا لقيت الضو ما كاينش هنا وما كاينش في الدائره اللي كتعطي، يعني اكتشف بكاين تقطع في المسارات اللي جايين في الطريق مع بعض المكونات. والمشكله هو انني الا بغيت نوصل دوك المسارات خاصني نحيد هذا الشيء هذا كامل وهاد المركبات، وماشي بحال التليفونات. الدومين ديال التليفونات مثلا كاين برامج كترشارجهم في بيسي، كتكتب لهم غير الموديل ديال التليفون، كيطلع لك الشيما ديالو، السيركو ديالو كامل، كتولي تشوفو بلا ما تزلع البياس. مي هادشي هذا يعني الشركات ديالهم ما مشهورينش وهذا ما دايرينش ليهم الدياغرام. فباقي كنحاول انني نلقى شي طريقه باش نعاود نحيي يعني هاد الدائره هذه اللي غتغذي العقل، باش العقل يديماري من جديد، باش يصيفط الاشارات للترانزستورات ويتحلوا ويتسدوا في الوقت الصحيح ويديماري الجهاز. هذا كان واحد الشرح يعني مختصر وبسيط.